احنا مهيكلين في امريكا، باقي اوروبا. عندنا ممثلين قلت في بروكسل، لندرا ومونريال. عملنا انتخابات شهرين التالي، تعاودت هيكلت. التكتل بصفة عامة فيه برشا شبان جدد دخلوا، فيه منظمة شبابية قاعدة تحرك برشا، فيه منظمة نسائية جديدة. الناس ولاو عندهم أكثر ثقة في العمل اللي قايم به حزب التكتل. في الأشهر القادمين أنا واثق بأنه التكتل باش يعجب أكثر التوانسة، وإن شاء الله إن شاء الله في مصلحة تونس الناس تعرف شنو تختار، على خاطر اخترنا عدم المواجهة، اخترنا الحوار، نتحاوروا مع الناس الكل. احنا حزب ضد الإقصاء، حزب من أجل العمل والحريات بالفعل، ويبقى اساسا حزب ديمقراطي. والمرحلة اللي عايشينها هي مرحلة الانتقال الديمقراطي، ولهذا نحن في حاجة كبرى إلى حزب التكتل، لأنه عرف كيفاش يوافق، عرف كيفاش يبعد على الصراعات اللي ما تنفعش. وان شاء الله ان شاء الله في خير تونس، وكما نقولوا ديما ثابتون على المبدا، فاعلون في بناء المستقبل.